السلام عليكم خوتي وخواتاتي، ان شاء الله كاع راكم بخير. هذا الفيديو درته دعما للاخت ام عبد النور، نقولها اختي ام عبد النور كاع رانا معاك، ونتمنى ان شاء الله كل واحد غادي يسمع هذا الفيديو ويشوفها كيفاه بكات على قناتها يدعمها ولو ب j'aime واشتراك، هذا اللي نقدروا عليه ونقولوا حسبي الله ونعم الوكيل. ما كاش عندي وين ندير لكم ال live، قلت نديرها لكم هنايا وصاي. استغفر الله يا ربي، استغفر الله. بارطاجوا لي ال live حنبوكم، بارطاجوا لي ال live. هذه هي قناتي تاع الفيسبوك، خاش تاع اليوتيوب صاي طارت، طيروها لي، ماشي même pas بدلوا ال mot de passe ولا طيروها كاع، طيروها من الجدره. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. انا في غبينه وزادوني، انا في غبينه وزادوني. ما نبغي نهضر، ما نبغي نشكي، ما نبغي نمد سلبية، نعرف غير نطيب ونحط وغبينتي نخليها لعمري. ساعة داروها بيا، داروها بيا واللي دارها بيا غير اللي مني، وكيلهم ربي ما نسمع لهم لا دنيا لا اخره، وراني مريضه وكيلهم ربي، وكيلهم ربي ما نسمع لهم لا دنيا لا اخره. اللي ما شفيته، اللي ما رحمني، اللي ما قال هادي يتيمة، اللي ما قال هادي خبزتها توكل ولدها واللي راه في كرشها، وكل عليه ربي وراني مريضة. حسبي الله ونعم الوكيل. كوني غير بعد بالك بدلو mot de passe ولا بدلو طق نردها بحوالي كاع، حوالي كاع داك التعب تاعي وكاع خدمتي وكاع حياتي كاع ضيعوها لي، نعوض من عند ربي. لا رحمة لا شفقة في قلوبهم. قناتي تاع اليوتيوب راني في يوم ولا 3 ايام ما حطيتش فيها، كنت تكون بروحي راني فيها هكاك خطره ما نحطش، كل يومين 3 ايام ما نحطش، كل يومين 3 ايام من داك نكون مضراره، من داك نكون في غبينه. انا غبينتي هي اللي ما خلاتنيش نحط، ما خلاتني، كنت مزربعه مشتة. من بديت نخدم على روحي وعلى بالي بلي راهم يسمعوا فيا، الله يسمعهم خبر تاع الشر ان شاء الله. الله يجيبها لهم في العزيز، الله يجيبها لهم في العزيز، الله يجيبها لهم في العزيز. الله يرحم لا شفقة، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم كيما داروها بيا ربي وكيلهم. عيداس، وقلت معليش حتى وصاي ولاو يرسلوا لي ولا يقولوا لي وراهي قناتك نحوسوا عليها، ما قلعوها، طيروها من الجدرة، قلعوها، قلعوها كاع مكاش. استغفر الله يا ربي، استغفر الله، استغفر الله يا ربي، استغفر الله. مشكل ماشي غير في القناة، انا في روحي راهي عندي غبينه، انا بروحي راني في غبينه كحلة. غير داك الفيديو راني نحطه غير في طون نسترزق، زادوا كملوا عليا دروك من كل شيء قلعوهولي، كل شيء، كي نقول لكم كل شيء كاع اللي تعرفوها باللي تجيب لي الدور وقلعوها لي. وزيد راني مريضه وراني ثقيلة، راني غير باه نمشي في الدروج ونهود ب 66 كشفه. ياه انا في غبينه ويزيدوني علاه، ياه انا يتيمة ويزيدوا يتموني علاه، شدرت لهم شدرت لهم وشدرت لهم. معليش كلشي بربي ماشي بي. انا على بالي بلي نحل قناة جديدة وتطلع لي كي بكري كي اليوم اللي راهي غايدتني، قالك اللي منك، اللي منك، اللي منك، اللي منك هو اللي دمك هو همك، اللي منك ماشي فاميلتي وماشي اللي منك، اللي كلا معاك الكسرة واللي كلا معاك الملح واللي تقاسم معاك الدار واللي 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 مع التالي حياة والو. يروح يخرب لك في الخبزة، يروح يخرب لك قال لك في الدورو اللي الحلالي اللي يوكل لك وليداتك. معليش كاين ربي، كاين ربي، كاين ربي، معليش كلشي يتعوض، كلشي يتعوض. انا ان شاء الله مي راني مضراره في كرشي يجعل ربي ان شاء الله اللي راه في كرشي ما يصرى له والو. هذا مكان ما هذوك الصوالح الدراهم والرزق كلشي على ربي حي، دراهم ودو الصوالح وكاع حنا نجيبوهم ماشي هما يجيبونا. غير الطماعين المخلوعين اللي مشي شايفين، اللي يخافوا وينخلعوا. انا غير ما راني مريضه وراني ثقيلة ورانيش طايق، الحمد لله يا ربي، الحمد لله، الحمد لله. تشك القناة، شا قناه غادي نموت بنحطها عند راسي، غادي كي نتقمط بديك الكتانه بيضة بنديها معايا كاع. القناة شا غادي دير لي، شا غادي دير لي؟ بل راني دايرة live، كلشي يتعاود من جديد، كلشي كلشي كلشي، انا على بالي كلشي يتعاود من جديد ياه. بصح شوفي كي قال لك صاي صرا واللي صرا اللي صرا والمشكل صرا، علاه تروحوا علاه؟ انا لحد الان مانيش باغية نهضر، كي قال لك ونزيد مانيش باغية نخرجها للعيب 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 direct. انا ما رانيش مولات عيب، كي قال لك اللي نزيد نبهدل ونسمع ناس مستغالي من نسمعهم، قال هادو هاشا داروا لي، هاشا داروا لي، هاشا داروا لي ياه. اللي راه في القلب في القلب، اللي راه في القلب في القلب، معليش كلشي يفوت، كلشي يفوت، غير العيب اللي يبقى. القناة ما غادي تدوم، واليوتيوب ما غادي يدوم، والدراهم ما غادي يدوموا، والصحة ما تدوم، دايم الله دايم ربي سبحانه في ملكه. ما كاع ندو حجرة حجرة وكاع ندو كتانة كتانة. انا جيب لي غدوة كي تقابل ربي شا تقول له؟ انا جيب لي غدوة كي يسقسيك ربي شا درت وشا ما درت في حياتك وشا ظلمت وشا ما شا تقول له؟ ياه تقول لها ضروني وغاضتني عمري ودرت ديك ودرت ديك. حسبي الله ونعم الوكيل، دعوة خارجة من قلبي لا سمح لا غفران. حسبي الله ونعم الوكيل، الله يجيبها لهم في العزيز، الله يجيبها لهم في العزيز، الله يعطيهم ان شاء الله البلا والهم، الله يعطيهم ان شاء الله كي قال لك الهم اللي بكيهم الليل مع النهار. حسبي الله ونعم الوكيل. تشوفوا داك الفيديو نحطه ونضحك ونلعب، مين داك يقولوا لي ام عبد النور ما راكيش مليحة، ام عبد النور قرزيك، وانا نقول لهم هاتشك normal ما كان والو، ما نبغيش نهضر، ما نبغيش نخرج عيبي، ما نبغيش. بصح معليش كلشي يفوت. رحت شكيت ورحت ما كان والو، ما كان والو، معليش حسبي الله ونعم الوكيل. إيه هذا مزيان كي قال لك الحمد لله ابتلاء من عند ربي. ها حي ها حي وحي، محشيت لهم، محشيت لهم، مشي داوها القناة حي، كان غير داوها، كان غير داوها، كان غير داوها. نجم ندير هاك وهاك ونردها، محاوها. تدخلي فيديو من الفيديوهات، فيديو ما كاش في القناة، فيديو اللي هو فيديو كاع داك التعب وداك العيا وكاع كاع النهار وانا محشيه في داك القند، كاع النهار ام عبد النور وين كوزينتك ام عبد النور، انا ما عنديش حتى كوزينه مسقمه كي الناس ياه. حيه اللي هي حيه مشروع كي الناس ما درتوش في حياتي، وانا غير معليش معليش معليش، كاين ربي معليش، كاين الموت معليش، جبتها غير في صحتي وجبتها غير في روحي، جبتها غير في قرسيه ياه، جبتها غير في عمري. ليل مع النهار وانا نبكي، كي نحط هذاك الفيديو نقعد نضحك، نعاود نطفي، نعاود نقعد نبكي، غير كيما هاك حياتي فاتت غير بكا. والحمد لله اللي ما هو عزيز على ربي ما يبكي في دنيته، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. هاد القناة، هاد الصفحة هادي اللي راكم تشوفوا فيها، هاد الصفحة اللي راكم تشوفوا فيها تاع الفيسبوك، وقادرة كيما راني دروك هكا راني نهضر دوك تتمحى يقطعوها ويدوها، انا راني عارفه. تما دروك كي قال لك ما وزيد بزيادة الفيسبوك القنوات راهم بزاف، تما انا مي ما صرت وين ندير ال live درتها لكم هنايا. دا شحال نقول لكم بلي هذا هو ال compte تاعي نيشان، هذا هو نيشان، اليوم راني ندير لكم فيه ال live. ما حسيت دروك مني على دقيقة ولا على دقيقتين يقلعوه ينطروه تانيك من الجدره كي ينطروا اليوتيوب. لا خيتي الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله يا ربي، الحمد لله على الصحة، والحمد لله رانا نتمشى، والحمد لله رانا نشوفوا، والحمد لله اللي فاهمين، والحمد لله رانا نهضروا، والحمد لله ماشي بكاكش، والحمد لله عندنا الرحمة والشفقة في قلوبنا. يا يديروا ما يديروا لنا وما نروحوش نادوا، حدنا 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 نجبدوا رواحنا. هذاك زعما التعليم طيقوا عليه نجبدوا رواحنا، ما نتعب، ما نتاع مشاكل، ما نتاع كلاشات، ما نتاع شرات، ما نتاع والو. كم شفتوا بعينيكم 100 و200 وحده تجبدني، 100 و200 وحده تنوض تعاير، ما يعرفوني ما ينسوني. يا هكا ونقول معليش كاين ربي راه يشوف، انا علاه نحاسب وعلاه نهضر، راه كاين ربي، ها راه ربي راه يشوف، ربي يخلص كاع ماشي دايرين الموت بين عينيهم، تقول زعما راهم دايمين في الدنيا. ياه ما نعطيكش نحي، ما فتاش mot de passe، mot de passe تاع اليوتيوب تاعي هادي، خلي البير بغطاه وصاي، خلي البير بغطاه. اللي راهي تالف فيا غير مني، باه نقولها لكم، اللي راهي تالف فيا غير مني. انا نطلق هكا صباح لله يا فتح يا رزاق، نط هكا باش مين داك هكا كي نوض نبغي نشوف صباح لله كاين شا مكاش، كاش commentaire، كاش حاجة كي فاهمه. هيا اختي عييت نديرها، كي نديرها قال لك ال compte ما طيقش ترديه، شا كاين؟ دخلت compte واحد اخر نحوس على ام عبد النور في اليوتيوب ما صبتهاش. خلايا القناة وين راهي؟ كي صرالها؟ وين راحت؟ شكون بيا؟ كلشي يتعوض. شكون تاع مستغالي ما نعرفهش كي سموه. ما تطلع لكش مكاش تكتبوا، قاعد تكتبوا ام عبد النور في اليوتيوب ما تطلعش، ما تطلعش. هادوك لو كان تطلع نقولوا بالك هكا سيدي بالك داوها باعوها ولا حيه ولا يوم مكاش كاع، خاطر القناة كي تنباع تقعد قاعدة، قناة تقعد ويزيدوا يديروا فيها الفيديوهات. انا تاعي كاع من كاش منطوره من الجدره منطوره. ما نعرفش، انا ما نعرف حتى واحد هنا في مستغالي ملي يديروا هاد الصوالح. هاكو جيت مدخله روحي ونعرف كي قال لك حي عليا، حي عليا. من داك انا من داك القنت، داك الكارلاجه الكحله اللي دايرتها في داك القنت، من تما ما نخرج، نعرف غير نحطو. من يجي كي قالت لك الاخرى يجي في الشهر يوقفوا لي كي عازرين عند القنت. الله يا ربي، يا ربي يسمح لنا. لا اله الا الله محمد رسول الله. عندك ولاد صغار؟ تاع شي ولاد ما فهمتش. عندي ولدي انا وراني راني مريضه، ما نعرفهش والله ما نعرفه. مستغالي يقولوا لي وين جاي تجيها نروح عنده. قناتي تاع طياب تاع اليوتيوب فيها قريب 3 ملايين. نهضروا كاع نردها ولا ما نردهاش، متالبه فيها ماشي انا ماشي بيا زعما تاع القناة اللي راحت ولا صوالح الكبار. انا في حياتي غير ما نهضرش وراحوا لي وقلت معليش خليفتي على ربي، الحمد لله رزق على ربي، كما يعطيك يقلع لك وكما يقلع لك يزيد يعطيك، الحمد لله. ما عرفتوش قولي لي غير كيسموه وين جاي نروح عندها الحشيه. قولوا لي هذا تاع مستغالي وين جاي انت خايتي؟ انا دعوا لي غير ربي يفك غبينتي ويفرج عليا. ماد القناة وهاد الصوالح وكاع كلشي يتعوض، كلشي يتعوض. ديروا لي قولوا غير ربي يفرج عليها ويفك غبينتها. وحده بالكرش مريضه كي قال لك بينها وبين القبر خطوة وما رحموهاش. يعني تفهموا باللي الرحمة ما بقاتش في قلوب الناس، ما بقاتش. بقول كشف داك كشف تاع هوان وتاع رحت ما ان شاء الله يا ربي. لا انا دوك نحل قناة جديدة ونحط فيها الفيديوهات وكاع، قالك تعبها اكثر منها، بصح معليش الحمد لله. لا الحمد لله خيتي، بالك كانت لي خيره، بالك كانت راح بعيد الشر، سمعت لطوب اللي عندك راح تجي في ولدي ولا تجي لي راه في كرشي ولا تجي فيا، معليش بحر كلشي احي كلشي يتعوض. القناة كيما درت فيها البارح 3 غدوه ندير فيها 4 اللي عليه ندير عليها 5 ملايين وهي رايحة. يا الحمد لله الحمد لله كل شيء يتعوض، غير الصحة لا راحت ما تروح. هذه انا بروحي كنت نقولها لكم يوميا خطره في الفيديوهات، كل شيء هاي دروك راهي جات فيا انا ضايقه حسراه، ضايقه 100 غبينه و100 كي قال لك، ونقول غير الحمد لله. من ما توشيليش صحتي وما توشيليش ولدي وما توشيلي، الحمد لله كل شيء يفوت وكل شيء يتعوض. سفيان اسمه سفيان، وين جاي بلاصة؟ وين جاي؟ قولي لي بلاصة وين جاي. ما على بالي كي قال لك الشواده اللي ما منهم رحمه منهم شفقة راهم يشوفوا فيا، انا على بالي. اللي ما على بالهش عندي. قلت لكم راني في دا شحال هكا ب3 ايام ب4 ايام ما رانيش نحط. من داك نقول لكم راني مريضه، واه من داك راني نمرض ونضر وكاع ما نطيق نوقف ما نطيق، mais راني مريضه، راني بالكرش، راني في ربعة. انا فاتني ديك الاخرى تاع الوحم وكاع، بصح هكا وراني ننضر، بصح هكا وراني في غبينه. انا راني في دارنا هكا باه نقولها لكم نيشان، صاي نخرج هاللعب كي قال لك ربي حي. انا راني في دارنا زعما راني في دارنا وراني نخدم على روحي. كي قالت لك وحده يجيك داك الدورو داك زوج في الشهر تقوتي به وليدك وتقوتي به اللي راه في كرشك، ولا اللي راه في كرشك ما يسال ما تفوتي له لقمة ياه. وغدوه نولد وغدوه نزيد وغدوه ننفس وغدوه نمرض وغدوه شكون بيا؟ شكون بيا؟ ما يخموش كيما هاك، يخمو غير في رواحهم، يخمو غير في رواحهم. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وبين اللي فوتها في عزوبيتي وفوتها وانا يتيمه، فوتها وانا متزوجة ونفوت فيها دروك ياه. يشوفوا غير التالية، غير ملك علا ويجروا، غير ملك علا ويجروا، غير ملك علا ويجروا. انا دروك ماني نهضر معاكم وهكا ودمعتي رايحة. قلت لي خدي مشي بيا اليوتيوب، مشي بيا كاع اليوتيوب. اليوتيوب دروك نحلو واحد دروك يطلع 66، قال لك في دقيقة يطلع. قايدتني قالت لك واحدة اللي ديري النية، ديري النية ومن بعد كلشي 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 يجيك بالعكس، كلشي كلشي يجيك بالعكس. تتصوتي وتنضربي وتبكي وتتحاوزي وتنغبني وتنحقري وتنظلمي وتبكي ما عليش ما عليش ما عليش. جبتها في صحتي وجبتها في روحي، جبتها في صحتي وجبتها في روحي. كاع ما نبيش، كاع ما نهضرش، كاع ما نهضرش. نقول للناس ما تامنيش، ما تقولي ما هضري، نقولها ما نهضرش، ما نبغيش نبين حياتي للناس. كاين اللي امنوا كاين اللي ما امنوش، ما نبغيش نكشف في حياتي، ما نبغيش نهضر، نخليها لربي. نقول انا كي نهضر نفرج سجادتي ونهضر مع ربي، ما نهضرش مع الناس. الناس حدهم يقول لك يفرجها ربي عليك. قتلوني، ضروني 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 ضروني. ونقول لك هذا الفيديو التالي تاعي، ضروني ضروني ضروني، ما خلاوش فيا، قتلوني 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 قتلوني. راني مضرارة ما فيا يوتيوب، يدو كلشي، يدو كلشي، يدو كلشي، كلشي يدو، غير يخطو حياتي، يخطوني يخطوني. ملي شفتهم ما شفت الربح، ملي شفتهم ما شفت خير، ملي شفتهم ما شفت صحة. حسبي الله ونعم الوكيل. اللي راه عزيز عليهم يدوها، غير يخطوني مخلوني. اللي ما نهضر، اللي ما نبين، نعرف غير نهضر ونضحك. معليش والله ما بيا اليوتيوب. انا اليوتيوب دروك ندير قناة دروك تطلع كيما راني هكا، نحط لكم دروك دروك كيما راني دروك تطلع. وفات الوحم، فات ما بقيش وحم حي عليا. وحم كاع عقلت عليه كيفات ربي يا وحم كاع عقلت عليه كيفات. وكني نتشهاها نوض نديرها هكا بسيدي سيدي ونوض نطيبها وما تجينيش كيما اللي يعطوها لي. ما كان اللي حكك لي وقال لك شرا خاصك، ما كان اللي قال لك على وراك تتوحمي، ما كان اللي قال لك شرا عندك في كرشك. ما نحوس على هاد الغنية اللي جا في كرشي كي جاني كي جاني. شوفوا كي راني من داك استغفر الله يا ربي ويجعل ربي يسمع لي ودي دقيقتي الثانية نقول يا ربي كوني ما عطيتنيش الغنية في كرشي وما نقبلش الغبينه اللي راني فيها. ماني باغية تا يجي، ماني باغية تا ينظر كيما راني مضرارة. تجي فيا وما تجيش في كرشي، تجي فيا وما تجيش في كرشي، تجي فيا وما تجيش في مصراتي ومصرات كرشي، تجي فيا انا وما تجي فيا حتى ولادي. محاوها يمحيهم ربي من الدنيا، يمحيهم ربي من الدنيا كاع ما تخافيش، يمحيهم. معليش خليفتي على ربي، كانت لي خير الحمد لله يا ربي والحمد لله. استغفر الله يا ربي، الحمد لله الحمد لله. حاسبينها سهلة، حي وها حي، ما جا الظلم ساهل، جات الحقرة ساهلة، جات كاع نوضو نظلمو نوضو نحقرو وندو حقنا بيدنا. ياه بدبزه بعضان ندو حقنا بيدنا. بصح انا لا، انا نعرف نقول لا، كاين ربي، وبصح كاين ربي. ربي كي يجيب لي حقي كاع نجيبها انا، مش كيما اللي يجيبه لي ربي. كاع نجيب حقي بيدي، مشي كيما اللي يجيبه لي ربي. يجيبه لي ربي بالعوض، يعوضني ربي، يعوضني يا حسراه. كلشي يفوت غير العيب اللي يبقى، والمرة تقعد تكتشفي فيها تتفكري، قال هاد الانسان دار فيا ودار فيا ودار فيا ودار فيا، محي محي وفوتي. الحمد لله يا ربي. الحمد لله، حسبي الله ونعم الوكيل. حسبينها سهلة، انا ما كنت نقولها لكم الكلمة تاع حسبي الله ونعم الوكيل، دايرينها باللي زعما حي راهي تنطق فيها فمها، وانا راني نجبت فيها كي قلت لك وحده من قلب قلبي، من قلب قلبي نقولها. معليش معليش معليش، خلصوها في الدنيا قبل الاخرة. معليش معليش. ما خلاو تا فيديو، باتو قاعدين، باتو قاعدين 1200 فيديو قلعوا بالواحد بالواحد بالواحد، عشيرة بالواحد بالواحد. كان غير زعما هكا بدلو mot de passe، قولوا بالك ندير هاك وندير هاك ونطيق نردها، قلعوها من الجدرة. راني نقول لك نطروها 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 نطروها، ما خلاو مارا ما خلاو ريحتها. هيا ها راكم قلعتوها، شا قلعتولي؟ قلعتولي حياتي، ما رانيش طايقة نتنفس. ياه راني نبكي ديك الدمعة اللي راهي حار، اللي راهي حار. قلت لي خدي ماشي اليوتيوب، اليوتيوب كاع وعلاه حي عليا وعلى اليوتيوب. شا اليوتيوب غادي يدخلني للجنة؟ ها اليوتيوب كيفي كيما اللي راهي تخدم في l'Amérique، اللي راهي في الطايره، اللي راهي ما نعرف وين، تدخل في خبزتها كي قال لك وتقوت وليداتها. كاع شا راني دايرة بيك؟ كاش من نهار من نهار قلت لكم راني دايرة كاش مشروع، كاش من نهار من نهار قلت لكم راني حاله ال restaurant الفلانية في مستغانم، مرواح ومرحبا بكم. نتوما تقولوا لي ام عبد النور ديري حانوت وديري افتتاح، ام عبد النور ديري مشروع. ما طوكتش، كلاوني سيزاوني تركوني نطروني نتفوني، ما خلو فيا والو. وانا غير معليش كاين ربي، معليش كي بصح تلويتها لا بلا بلي كاين ربي، بصح تلويتها حتى نحشى في القبر. انا دريتي ما نشمها ما نشوف حياتي فيها. لا مشي عاطل، لا مشي عاطلة، لا مشي عاطل. كي يكون كاين مداري هكا داك اليوتيوب يدير عاطل وكاع، بصح يعلمونا في الجمال. قال اليوتيوب راه فيه problème، ما تتقلقوا ما تخربوا فيه حتى حيه، موالف كيما هكا. بصح هاد الخطا اللي نقول لك راهي منطوره كاع نطروها، تدخلي فيديو من الفيديوهات ما تصيبيهاش كاع. تكتبي ام عبد النور تلقاي بالك هذوك الشورت وكاع اللي حالين القنوات باسمي، بصح فيديوهات تيق مكاش. الحمد لله. قال لك ربي يزيرها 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 من بعد يخافها. معليش كلشي يفوت، وهذا النهار يجي نهار ونولي نضحك عليه. هذا النهار يجي نهار ونقول يا حسرة تعقلي تعقلي داك النهار كي كان صاري لك. يجي نهار ونولي نضحك. انا كي نضحك ونريح وما يعقبوني. لا مانيش هادره، انا راني هدرت كلشي، بصح الصح كاع ما قلته شي، ما هدرتش. غير غاضتني عمري اللي نطروا لي كي قال لك وقطعوا لي خبزتي. الله يقطعهم في الدنيا، الله يقطعهم في الدنيا. كراني ندعي فيها من قلبي وراني روح في وسط روح، راني كره في الدنيا وكره في القبر. الله يقطعهم من الدنيا. عندهم كل شيء، عندهم الجيميل، عندهم كل شيء، عندهم كل شيء، عندهم على بيها زعما. معليش يا ودي، كان غير براني دارها بيا نقولوا براني، معليش ما طغيتش. كان غير نقولوا هكا زعما، نقولوا حنا بيراطاوني ولا مانيش عارفه شكون ولا يا هادو يعرفوني، تبات برادي يعرفوني، يعرفوني غاية المعرفة. معليش في 800 هو كاميرامان. وراه راح les commentaires من جهة سوليس. الا عندك numéro تاعها ارسلي لي غير numéro تاعها انت خيتي، ارسلي لي غير ال numéro تاعها. حي القنطه كبيرة، كان غير جات دروك القنطه كبيرة. من قالت لك الاخرى جرجروني ومسحوني مع الارض. حي عليا وعلا مدروك بالك راني قاعدة فوق مطرح ونبكي. انت ما شتينيش من تجرجرت وتمسحت مع الارض وبكيت. تفهمي باللي الشيء اللي رانا نشوفوه في الفيسبوك وكاع تاع بصح الناس ما راهيش تشفق وما راهمش يرحموا، ما راهمش يرحموا. حسب كاع الناس كيما نتوما، حسب كاع الناس يخافوا ربي ويبغوا يديروا حاجة يتفكروا ربي. حيا لا، ها راهم داوها، داو خلاهم، اللي داها داخلاه داخلاه ودا مرضاه ودا عزاه. هيا صح اختي، صحيتي اما ربي يحفظك. ما يكون يبع عرف ماشي لا عرف. ديك الاخرى قطعوا معايا جدق. حسبي الله ونعم الوكيل. هيا انا خليكم. المهم انا دوك في هذا الفيسبوك هذا نحط لكم الفيسبوك تاعي الجديد، الى نطرو هذا ثاني نشوف كي ندير لكم ال live في كريمة فارس. دوك تحط لكم قناتي تاع اليوتيوب الجديدة. صاي هذه هي، دوك نحل قناتي بلا ما دروك مانيش لاهية، مانيش طايقة كاع. هي هذه هي، لا اله الا الله محمد رسول الله. هيا ما شدتكمش كل وحده تروح لها في فطورها. من زمان تقعدوا هكا تسقسوا فيا تسقسوا فيا تسقسوا فيا وما نبغيش كاع نهضر. ولا خليك قال لك همي في قلبي ودروك نحكي للناس علاش غادي يديروا لي. واه معليش، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. شي نروح للطبيب ولا كش ما الوجع راهي يقطع فيا. لا اله الا الله محمد رسول الله. عبدي راني كي بغى عليا ربي اسمع اختي كي راني حمبوك. اي روحي لهي في فطورك، هاي 11:10. هيا حتى دوك نشوفوا في هذا الفيسبوك، نحط لكم الفيسبوك تاعي جديد. هيا ونحط لكم تاني قناتي جديدة. صاي نشوف الا طقت طيقني ربي، لان نحط لكم فيديو حشيه ما طقشي الغد ما شاء الله الحيانه ربي وصاي. ولا ما نطروهش تاني نخليهم هما ينطروا وانا ندير. دايرة كلشي، دايرة تامين، دايرة كلشي. يعني نقول لك اللي بدي خلي مانيش طايقة نهضر كلشي. انا كلشي دايرة تامين، دايرة كلشي، دايرته في اليوتيوب كلشي. يعني في 3 سنين داخله في 4 سنين عندي اليوتيوب، اخليه كلشي دايرته. كون غير قلت لك كون غير بدلوا mot de passe ولا نقولوا ما عليش اسيدي، ندير هاك وندير هاك.